لم يكن إنجاز ليستر سيتي في الدوري الإنجليزي ولا إنجاز اليونان في بطولة أوروبا هما معجزتي كرة القدم الوحيدتين، فهناك إنجاز حققه منتخب عربي أكبر منهما مجتمعين. فعند الحديث عن بلد دمرته الحرب وفريق لا يوجد مكان يتدرب فيه ولا مدرب يدربه ولا تجهيزات ولا معدات، مجرد لاعبين يختبئون كل يوم في الملاجئ ويفقدون أحباءهم خلال التدريبات، لكنهم لم يفقدوا الأمل، وكان حافزهم الوحيد رسائل الجماهير، وحققوا بذلك بطولة لم تحلم بها منتخبات آسيا المدربة والمجهزة. إننا هنا نتحدث عن معجزة لن تتكرر في كرة القدم، وامرأة مات ابنها بسبب احتفاله بفوز الفريق كانت سببا في تحقيقهم البطولة، وبسببهم أصبحت هذه النسخة من أفضل نسخ أبطال آسيا، حتى أن الجمهور الغربي والأمريكي بات يشاهدها. هذا الفريق صاحب هذه المعجزة سبق له تحقيق إنجاز تاريخي عربي بأولمبياد أثينا بعد هزيمة البرتغال التي كان يلعب فيها كريستيانو، لكن جورج بوش وكأنه كان مصمما على إبقاء الأحزان في العراق. فما هي أسرار الإنجازات التاريخية للجيل الذهبي الثاني للمنتخب العراقي؟ هذا ما سنعرفه سويا في هذا الفيديو. إنجاز أولمبي تاريخي. شارك العراق لأول مرة في الألعاب الأولمبية عام 1980 والتي أقيمت في الاتحاد السوفيتي، ووصلوا وقتها إلى الدور الربع النهائي وخرجوا أمام ألمانيا الشرقية. في عام 1984 تأهلوا مجددا في الدورة التي أقيمت في أمريكا، ونسخة عام 1988 التي أقيمت في كوريا الجنوبية وودعوها من الدور الأول. لكن الإنجاز الأكبر في تاريخ كرة القدم العراقية والعربية على المستوى الأولمبي كان في دورة 2004 التي أقيمت في اليونان، ووصف البعض حينها أن تأهلهم كان عن طريق المصادفة، لكن المباراة الأولى التي خاضوها أثبتت عكس ذلك، فقدموا مباراة رائعة أمام المنتخب البرتغالي بوجود كريستيانو رونالدو. حضر المباراة نحو 4500 متفرج، في مقدمتهم رئيس الاتحاد الدولي جوزيف بلاتر. انتهت المباراة بنتيجة 4-2 لصالح العراق. سجل الأهداف كل من عماد محمد وهوار ملا محمد ويونس محمود وصالح سدير. تصدر العراق المجموعة ووصل إلى الربع نهائي ليتغلب على أستراليا بهدف نظيف، ووصلوا إلى النصف النهائي لأول مرة في تاريخ منتخب عربي. خسروا مباراة النصف النهائي أمام البروغواي ب3 أهداف لهدف وحيد، وحققوا المركز الرابع بعد هزيمتهم أمام إيطاليا بهدف نظيف. في العام الماضي كشف قصي منير نجم المنتخب السابق عن الظروف والأجواء التي مر بها الفريق حينها، وقال منير: حين بلغنا مباراة نصف نهائي أبلغونا أن الرئيس الأمريكي جورج بوش سيحضر إلى اليونان لمؤازرتنا، فسبب هذا الأمر إرباكا للاعبين، فهناك من رحب بحضوره وهناك من رفض ليفقد الفريق تركيزه، وكان هذا أحد أسباب خسارة العراق أمام البروغواي. لكن هذا الفريق سيقود العراق بعد 3 سنوات إلى إنجاز يعد من أعظم الإنجازات في تاريخ الكرة العالمية، الإنجاز الذي تابعه العالم بالترقب بسبب المآسي التي مر بها العراق. إليك القصة من البداية. فوضى عارمة وحرب مدمرة. كان المنتخب العراقي في حالة من الفوضى مع بقاء أسابيع فقط على بداية بطولة كأس آسيا، حتى مدرب لم يكن لديهم، وتم استدعاء البرازيلي جورفان فييرا قبل أيام من البطولة، وخلال توقيعه للعقد استغرب حول عدم وجود بند خاص بالمكافآت في حال تأهل الفريق إلى النصف النهائي، وكان الجواب أن العراق لن يتمكن من تجاوز الأدوار الأولى لأنه فاز في مباراتين فقط من أصل 8 مباريات ما قبل البطولة. وفي أول حصة تدريبية للعراق مع المدرب الجديد حضر 6 لاعبين فقط، وكان الخوف من عمليات الخطف والتهديدات بالقتل للاعبين
قد أجبر المنتخب على إجراء تدريباته النهائية قبل البطولة في العاصمة الأردنية عمان، وفقد الكثير منهم أحباءهم خلال الحرب التي اندلعت بعد الاحتلال الأمريكي. وقتل أخصائي العلاج الطبيعي للمنتخب قبل يومين من وصول الفريق إلى بانكوك، حيث كان في طريقه لشراء تذكرة الطيران الخاصة به. قال المدرب عن تلك الحادثة: لا أعرف ماذا أقول لأجعل الفريق قويا، هل أبكي معهم؟ عندما وصل الفريق إلى بانكوك تم اعتقال 2 من اللاعبين لمدة 8 ساعات، وعند الوصول لم يكن هناك أي معدات للتدريب ولا حتى أدوات، كما عانى الفريق لدى وصوله من مشاكل في الطعام وحجز الفندق. نحو إنجاز تاريخي جديد. بدأ العراق مباراته الافتتاحية مع تايلاند وانتهت بالتعادل الإيجابي، ليفوز في المباراة الثانية على استراليا المرشحة لنيل اللقب ويخالف كل التوقعات، وتعادل في المباراة الأخيرة مع الفريق العماني ليتصدر المجموعة ويتأهل إلى الربع النهائي ليلتقي فيتنام ويفوز عليها. وفي كل مرة كانوا يفوزون فيها كانوا يستمعون ويشاهدون الردود، وبدأ دعم الناس يتزايد حتى أنهم تمكنوا من توحيد الشعب العراقي المنقسم دينيا وعرقيا. وفي مباراة النصف النهائي تمكن العراق من ضرب الكوري الجنوبي بركلات الترجيح وتأهل للعب المباراة النهائية. هنا بدا للمنتخب العراقي ألا شيء يمكن أن يوقفه عن تحقيق الحلم، لكن حدث ما لم يكن بالحسبان. فخلال خروج المشجعين إلى شوارع بغداد حدثت سلسلة من التفجيرات استهدفتهم ومات منهم حوالي 50 شخصا، ليعلن بعض اللاعبين توقفهم عن اللعب لأنهم لا يريدون المزيد من إراقة الدماء بسبب كرة القدم. لكن إحدى الأمهات العراقيات التي قتل ابنها خلال الاحتفال بالشوارع ظهرت بالتلفزيون ووجهت رسائل دعم للمنتخب، ورفضت أن يدفن ابنها حتى يعود الفريق إلى العراق حاملا للقب. صرح بعض اللاعبين لاحقا أن هذه المرأة كانت نقطة تحول فيما حدث لاحقا. دخل العراق المباراة النهائية ليواجه السعودية، والفوز يعني الظفر باللقب. لم يكن يوجد من يقول أن العراق سيفوز، فبالنظر للإمكانيات فإن السعودية ستحسم المباراة مبكرا، لكن لا شيء ينتصر على فريق يلعب وكأنما شعب بأكمله يلعب. في النهاية انتصر العراق بهدف واحد برأسية يونس محمود في الدقيقة 71 ليحصل العراق على اللقب لأول مرة في تاريخه وفي ظروف لا يمكن تخيلها. عادة ما كان صخب الرصاص يدل على مظاهر العنف التي اعتاد عليها الناس، لكن في هذا اليوم كان إطلاق الرصاص للاحتفال بفوز العراق بكأس آسيا، فقد ملأ الآلاف الشوارع وهم يرقصون ويلوحون بالأعلام. وحقق اللاعبون إنجازا يفوق الإنجاز الذي حققه اليونان في أوروبا وليستر سيتي في الدوري الإنجليزي. وشهدت البطولة تألق كل من يونس محمود ونشأة أكرم وهوار ملا محمد، بالإضافة إلى خط الدفاع والحارس الذي لم يتلقى سوى هدفين في البطولة. وحظيت هذه البطولة بتغطية عالمية بفضل الرحلة الخيالية للمنتخب العراقي. وقالت كلير كينيتيبتون مديرة الاتصالات في الاتحاد الآسيوي: لقد حظينا بتغطية إعلامية مضاعفة، وأصبحت البطولة قصة تجاوزت منطقتنا، حتى أنه كان لدينا شركاء بث في أمريكا الشمالية وبث مباشر عبر الإنترنت للسوق الأوروبية. ويعود الفضل بذلك إلى الذوق العراقي الذي ظهر في الملاعب. فما رأيك بما قدمه المنتخب العراقي؟ وهل تتفق أن ما حققه من إنجاز يتجاوز إنجازي ليستر سيتي واليونان؟ شاهد من هنا تألق لاعب المنتخب العراقي يونس محمود خلال تنفيذه لركلة بانينكا.